الوحيد القدوس خالق الكل ومدبرهم، والروح القدس المحيي الثالوث القدوس الذي تكسو له كل ركبة ما في السماوات وما على الأرض، نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. من أجل السلامة العالية وتآلف سائر البيع التي في العالم والأديرة والمجامع المقدسة والسكان فيها والقيام بأحوالها، يا الله تحنن على خليقتك ونجها من كل سوء، نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا من بقدرته دبر حياة الإنسان قبل خلقه وصنع له الموجودات بحكمته، وزين السماء بالنجوم والأرض بالنباتات والأشجار والكروم والأودية، أنت الآن يا ملكنا اقبل طلبات عبيدك الواقفين بين يديك القائلين، نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا الله العظيم القدوس الذي خلق الإنسان على صورته ومثاله وجعل فيه نفسا حية عاقلة ناطقة، ارحم يا رب جبلتك التي خلقتها وتحنن عليها، وارسل علينا رحمتك من علو قدسك ومسكنك المعد، نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا من خلصت عبدك نوح البار ونجيته من الطوفان هو وبنيه ونساءهم، وأيضا الحيوانات الطاهرة وغير الطاهرة، لأجل تجديد الأرض مرة أخرى، نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها الباري رازق الكل، نجي شعبك من طوفان بحر العالم الزائل، ارفع عنهم كل مكروه، وكل الحيوانات أيضا وسائر الطيور اعطها قوتها، لأنك تعطي للبهائم رزقا ولفراخ الغربان قوتا، نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا من ضيف عند عبده إبراهيم رئيس الآباء واتكى على مائدته وبارك في زرعه، أنت الآن يا ملكنا اقبل طلبة عبيدك وكهنتك الواقفين بين يديك، وتراءف على العالم وخلص شعبك من كل شدة، وحل فيهم وسر بينهم، نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. نطلب إليك يا رب لكي تحرسنا من جميع الشرور، تراءف على خليقتك وجميع شعبك، لأن أعين الكل تترجاك، أعطهم طعامهم في حينه يا مغذي كل جسد، يا رجاء من ليس له رجاء وعون من ليس له عون، نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها الناظر إلى المتواضعين بعين عنايتك التي لا تغفل، يا من خلصت يوسف من امرأة سيده وجعلته ملكا على مصر وأحوالها، وأجزت عليه أيام الشدة، فأتى إليه إخوته وأبوه يعقوب وسجدوا بين يديه وأخذوا منه حنطة لقوت بنيهم ومواشيهم، نحن الجميع أيضا نخضع لك برؤوسنا ونسجد بين يديك ونشكرك يا خالقنا ورازقنا على هذا الحال وفي كل حال ومن أجل سائر الأحوال، نجنا يا الله من كل
بشدة. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها الإله، كلمة الآب العامل في الناموس والأنبياء والعهد القديم ومكملهم، خلص شعبك من كل ضيق ودبر حياتهم حسب إرادتك الصالحة، وارفع عنهم كل قحط وبلية. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا من عانى الشعب الإسرائيلي 40 سنة في طور سيناء ولم يكن لهم بيوت ولا مخازن، أنت يا سيدي احفظ شعبك وعلهم وبارك في منازلهم ومخازنهم بالبركات السمائية. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا من قبلت طلبة إيليا التشبيس عندما أمطرت السماء وأنبتت الأرض، وباركت في كيل الدقيق وقسط الزيت في بيت الأرملة، اقبل طلبة شعبك بصلوات قديسيك وأنبيائك الأطهار. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا الله، ترأف على العالم بعين الرحمة والرأفة، بارك في كيل غلاتهم ومخازنهم وفي القليل الذي عندهم، اصعد مياه الأنهار كمقدارها، هب اعتدالا للأهوية، ونيل مصر باركوا في هذا العام وكل عام، وفرح وجه الأرض وقلنا نحن البشر. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا من قبلت توبة أهل نينوى عندما صام الجميع، وقبلت إليك اعتراف اللص اليمين على الصليب، هكذا نحن أيضا اجعلنا مستحقين لرضاك وتحننك، لندعوك قائلين اذكرنا يا رب متى جئت في ملكوتك. اقبل توبة عبيدك وصومهم وصلواتهم وقرابينهم المرفوع على مذابحك المقدسة بخورا طيبا، وارحمهم. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها المدبر القوي المؤدب الشافي طبيب الأرواح والأجساد، الذي امتحن عبده أيوب وشفاه من بلاياه ورد عليه ما فقد منه أزيد مما كان، ارحم يا رب شعبك، خلصهم من جميع البلايا والمحن والتجارب والشدائد، يا ناصر جميع المتوكلين عليك. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها المسيح إلهنا، كلمة الآب الذي عاهد تلاميذه الأطهار وغسل أقدامهم وجعلهم قادة للمؤمنين ومنارا للدين، وأشبع بهم النفوس الجائعة، وعلمهم الصلاة قائلين أبانا الذي في السماوات لا تدخلنا التجارب لكن نجنا من الشرير. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا صانع جميع العجائب والمعجزات، ومن أشبع الألوف من الخمس خبزات وأقام الأموات وبارك في العرس في قانا الجليل، أيها السيد بارك عبيدك في خبزهم وزيتهم وزرعهم ونحلهم وفي متاجرهم وصنائعهم ومباشراتهم. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا رب خلص شعبك وحوط عليهم من كل ناحية بإشارة صليبك المحيي، ارفع شأن المسيحيين في المسكونة كلها
حنن عليهم قلوب المتولين عليهم، وعطف قلوبهم على إخوتنا المساكين والمعوزين بالإحسان، وابعد عنهم كل مكروه. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها المسيح إلهنا ارحم شعبك وخليفة رسلك، وأعطي بركة لثمرات الأرض، وإدبك قلب الإنسان بكثرة ثمرات القمح والخمر والزيت. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها المولود من الآب الذي تجسد من البكر البتول العذراء مرت مريم في آخر الأيام، الذي قال لتلاميذه القديسين امضوا وتلمذوا جميع الأمم وعمدوهم وعلموهم جميع ما أوصيتكم به، وذا أنا معكم كل الأيام إلى انقضاء الدهر. كن أيضا مع شعبك الصالحين إليك قائلين نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا غافر الخطايا ومانح العطايا، اغفر خطايا شعبك، طهرهم من كل دنس، اغسلهم من كل غش، ابعد عنهم اليمين خانثة وكل حسد وكل نميمة، وانزع من قلوبهم الفكر الرديء والوسواس وكل الشكوك وكل كبرياء وكل قساوة وتجبر. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أنت هي سور خلاصنا يا والدة الإله الحسن المني غير المنسلم، إليك نسأل مشورة المعاندين لنا أبطلي وحزن عبيدك إلى فرح جدي ولمدينة ناصوني، وعن ملوكنا حاربي، وعن سلامة العالم والبيع الشعي. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا إله الرحمة والرحمة ورحمة العذاب، لا تسقط علينا ولا تؤاخذنا بسوء أعمالنا ولا بكثرة خطايانا، ولا تغضب علينا ولا يدم غضبك إلى الأبد. انصت يا إله يعقوب، وانظر يا إله عوننا. ارفع عن العالم الموت والغلاء والوباء والفساد وسيف الأعداء والزلزال والأهوال وكل أمر مخيف. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها المسيح إلهنا نطلب من جودك ومن مراحمك العالية أن تبقي لنا وعلينا حياة المطارنة والأساقفة وكل الرؤساء والرعاة. احفظهم وغنم رعيتهم ثبتهم. اعطي حفظا للكهنة، طهارة للشمامسة، قوة للشيوخ، فهما للأطفال، عفة للأبكار، نسكا للرهبان والراهبات، نقاوة للمتزوجين، عونا للنساء. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. وأيضا الضالين والمسافرين ردهم، والأرامل والأيتام عرهم، والجياع والعطاش اشبعهم، والذين عليهم دين اوفي عنهم وسامحهم، والمحبوسين والذين في الشدائد افرج عنهم، والمرضى والراقدين اشفهم، والأموات نيحهم. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا إله آبائنا القديسين، لا تتخلى عنهم ولا تخيب الذين خلقتهم بيدك الطاهرة. اظهر حبك البشرية أيها الرحوم، واقبل من